والله اجواء خرافية غير شكل. هي وصلنا تقريبا قريب التكية، بعدين مضايا، بعدين بلودان، بعدين الزبداني. بلودان مو نفس الزبداني صح؟ الزبداني شيء، بلودان شيء. تمام؟ والله الاجواء خرافية غير شكل. شوفوا شوفوا الاجواء هون، هوايات يعني ولا اروع من هيك. هي محلى الهوايات بجننوا. اليوم يا جماعة الخير طبعا غدانا هون بهذا المطعم تكية، شارع اللي بيودينا مضايا بلودان زبداني. الاجواء بالضياع يا جماعة الخير بتجنن للصراحة. صفيت السيارة هون على الشارع، قالوا لي انت فيك تصفى وين ما بدك، صفى هون، الامور طيبة بتجنن. هلا ناكل مشاوي غير شكل، لازم شوي نرفه عن نفسنا. تمام. هي المطعم بسم الله ما شاء الله، يا سلام الريحة بتذبح ذبح. لك ليش قعدوا هنيك اهلي؟ اسراء يا امي هون احلى على فكرة. لا برا، هون جوا هيك. قصدي برا بصير هوا وشو اسمه؟ قصدي انه في هيك شو اسمه، شلال وما شلال وبحر. خلك بشلال هاي اليوم. ايه بيصير هذا الشلال، بيصير هذا الشلال. يا سلام. شغال شلال. طب ليش ما اخذنا هي الطابلة اللي هون احلى؟ نحن اخترنا. ها؟ وين ما بدك. خلاص. لحالك انا حاول لحالي هون، اهلي لحالهم هون، عرفتي؟ بالضبط. واللي بيقعدوا هون. الله يسعدك يا رب. تمام خلاص مشي. فهلا يا جماعة الخير الجلسة هون أكثر من رواق، يعني على قد ما أشرح لكم رواق وكثير كمان. خليني أعمل لكم هيك جولة بهالمطعم. تمام. في مشاوي، في حركات بركات اللي بدكم إياه. هي هون البحيرة، يا سلام. شوفوا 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 المنظر مثل مي. الله يا سلام سلم. شو اخبارك؟ والله ان شاء الله بخير. والله الحمد لله، الله يسعدك يا رب. تمام. اهم شيء لما تشوي اللحمة اندهلي بس. بدي اشوف او بدي اشم الريحة هي اللي تفرفش القلب. بس روح اول شيء روح شمها، بعدين روح شمها، اول شيء روح شمها. انا من اول طريق شو اسمه الكتكيه شامم الريحة، فما بالك نحن هون. شكلك بصل وبنجوره معهم. ايه يا ريت. وينك انت زبطها يعني على كيف كيفك. اعتبرها اعتبرها انت بدك تتغدى، خلص تمام. اعتبرها انت رح تتغدى، خلص تغدى. هاي العم هون وصانا، انت وصيتنا. اهلا وسهلا فيك حبيب قلبي. شوفوا الفريج المشوي على الفحم. انا ما دخلني يا حاج وما بعرف شيء نهائيا نهائيا. يا سلام سلم على الفريج يا جماعة المشويه الغير شكل. هاي سيارتي الحمد لله. اي خليني نسكر المراية بس. هون سيارتي مأمنه الحمد لله. طبعا هذا الشارع شوفوه بعد ساعة، او انا حورجيكم بعد ساعة هذا الشارع كيف راح يصير. تمام، بعد ساعة رح اورجيكم الشارع هذا شو بيصير فيه. بصير انه ما في مكان انك انت بس توقف هون بس، واليوم وبكره وبعد بكره. على الفروش شو اشتهيته. طبعا هلا لحمه وليه وسلطة وبندوره وبصل، والشباب رح يتولوا بالامر. لا يغركم انه المطعم فاضي، طولوا بالكم لسه الدنيا العصر. شوفوا المطعم المغرب ما بعد المغرب شو بصير هون. هون بصير زحمة ليوم الزحمة عن جد، الله وكيلكم. يعني الشعور ولا اروع هنا. ايوه قاعدين صف واحد انتم الثلاثة، امي واسراء وزوجتي قاعدين صف واحد. شي حلو شي حلو، بس والله جلسة رواق غير شكل. على الاطلالة هيك على الجبل، الخضار ونسمة هوا، يعني الصراحة جلسة حقها مصاري، يعني مو بس حقها مصاري، جلسة على العالم غير شكل، حلوة كثير. تاي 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 تاي، انا روح قلبي القطط. تاي تعالي، هي شكلها حامل يا عمري، هي والله شكلها حامل. وبالليل طبعا بيشغلوا الانوار وما انوار وحركات وبركات، مراوح ما لها داعي مراوح، لانه الهواء لحاله يتكلم، الهواء الهواء لحاله يتكلم. انا عم فكر هلا اقعد هون هيك. تمام، هلا وسهلا اردن. يا سلام سلام. انا شو قلت لك اسراء؟ انه شوي ثاني شو حيصير؟ هوا هلا هوا، شوي ثاني حيصير برد برد. عرفتي قديش يعني برد؟ نحن عملت حسابي انا جاكيتي، جاكيت البيجاما خليتها بالسيارة. بس على فكرة هو هو بس الجو كثير حلو. كثير حلو هو هوا، بس كثير كثير حلو الجو. بسم الله ما شاء الله الاجواء. والله هيك اماكن الصراحة، يعني اماكن ضيعة بحس اني انا كثير بحبها. هواها غير سبحان الله، جوها غير، الزرع اللي فيها غير. تمام. فالاكل بعده عم يتجهز، يعني مو بهالسرعه الاكل بيخلص، عرفتوا كيف؟ يا سلام. يعني هون قاعدين عم يصلحوا الباب هسا. انا قلت له بس لتجهزوهم نادي لي، لسه ما جهزوهم ابدا، لسه ما جهزوهم. كان حلو راقي. شوف شوف الهوايات. هذا مو هوا صيف، هوا خريف. خريف ولا الربيع؟ خريف. شوفوا انا شو قلت لكم، بعد ساعة، لسه ما صار ساعة. تمام، لسه ما صارت، طولوا بالكم شوي بس. السيارة هون صافة فوق الزرع ما شاء الله. قديش بده الاكل؟ عم يتبلوا اللحمة واللية صح؟ يلا مثل ما اتفقنا، بس تحطون دهلي. هيك معنا من اسم كل المالك مباشر، ما خليت حدا ينزل بينكم، عرفت كيف؟ ايه، مشان ما حدا يعمل من وراك شيء او هيك دغري. الله يسعدك يا رب، ما قصرت. شوف القطة هون محلاها، يا سلام. تعي وليه؟ تعي تعي تعي. قررنا نغير الطاولة، ما بيسمعوا مني. أنا أول ما فتت وراهم قلت لهم لك يا جماعة خلونا نقعد هون، ما رضيوا. آخر شيء اللي اقتنعوا قال والله هلا صار هوا تمام، عشان نرتاح بلقمة الأكل ونتهنى فيها. قالوا خلص بنقعد هون، نحن بس 4 أشخاص. هون أشوى، هون أشوى، وهون زرع أكثر. خلينا نطمن شو صار باللحمة أو بالمشاوي بشكل عام، لأني أنا شفته. أوه ما شاء الله، مطر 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 مطر. هذول هن، السلام عليكم. هذول هن شايفين بعد ما تبلوها أو بعد ما تبلوهم كم سيخ طلعوا يا عمي؟ ما بنعدوا ما شاء الله، خير وبركة. 5 كيلو ما شاء الله، خير وبركة. وهدول قلنا صح؟ ما شاء الله. طبعا عم تمطر. تمام، خلينا نطلع نوقف هون. بسم الله على هالمشاوي، على المنظر، على هالجو هذا، طبعا غير شكل. يا سلام سلم.